السلام عليكم. في هذا الفيديو سيدة فتحوا قبرها بعد 10 سنوات ووجدوا جسدها لا يزال سليما. شاهد المفاجأة. لكن قبل مشاهدة هذا الفيديو لا تنسوا الإعجاب والاشتراك وتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأصدقاء في هذا المقطع. توفيت مارغاريتا روزاريو قبل 10 سنوات في جمهورية الدومينيكان. قررت عائلتها مؤخرا نقل جسدها من قبرها في مقبرة مونتانا إلى موقع مختلف. التقطت لقطات تقشعر لها الأبدان للحظات التي تم فيها نقل جثة هذه السيدة، وكانت جثة مارغاريتا التي كانت ترتدي ثوب النوم سليمة وما زالت مليئة بالشعر. في مقطع الفيديو يمكن سماع صوت شاب يقول: انظر هي نفسها. وقال أنطونيو آبرو العامل في مقبرة لا كولونيا إن الأسرة كانت في حالة صدمة كاملة من حالة جثتها، حتى أن عظامها ما تزال مغطاة على الرغم من السنوات التي مرت منذ دفن هذه السيدة. وقال أنطونيو العامل في مقبرة لا كولونيا: خلال السنوات 13 التي عملت فيها في هذه المقبرة لم أرى شيئا كهذا من قبل. وقالوا أن المرأة كانت ذو أخلاق جيدة وتساعد الآخرين، وربما لهذا السبب بقيت على هذا النحو لأنها قدمت الكثير من الخدمات. وتعتقد العائلة أيضا أن تصرفات مارغاريتا الطيبة مع الآخرين خلال حياتها تعني أن جثتها لم تتحلل بالكامل لهذا السبب. وأوضح الطبيب الشرعي في جاراباكوا رافائيل دومينغيز أن الحادثة هي حالة تحنيط عفوي. وقال الطبيب إن عملية التعفن متوقفة في مكان ما، إن البكتيريا لا تستمر في عملية التحليل، وهذا أمر نادر جدا. إذا ما رأيكم أيها الأصدقاء في بقاء جثة مارغاريتا على هذا الشكل؟ سنرى ذلك في تعليقاتكم. شكرا لكم.